طيب هذا البيت. طيب نحطها هنا. يقول بس فوتو. طيب كيف اخذ photo؟ Picture. طيب كيف اخذ picture؟ الو، اوه، ادخل على الجوال، اخش هنا. Okay، ارجع زي كذا، اصورها مع الباب. 249. بسم الله، لقط لين تجي. Okay، يعني في طريقة اصور فيها. تمام، خلاص اخذنا. بسم الله، ندق الجرس. Oh God, bro. الله يخرش عدوك. هي سري سري، زبد له بالله، تكفى زبد له يا عمي. مار اللي بيجي يوصل لاخر الليل. الله يخرب عدوك. What's going on؟ Goodbye cute man. وجي cute. 君の虜 طيب معليش اني صحيتك. طلبيتك ايش دخل امي؟ ارجع ام مالك ال apologize. يقول لي اعتذر. تقول لي اعتذر ليه؟ وانا جاي اوصل لك طلبيتك. اقفل ام البوفيه.